البيت الذي أنت فيه اليوم ليس مجرد مكان تعيش فيه، بل الله أرسلني خصيصا لأخبرك برسالة عاجلة. في هذه اللحظة الله يزور حياة 3 أشخاص في هذا البيت، وأنت واحد منهم. هناك أمر خفي يحدث، والله كشفه لي لكي أعلنه لك. ركز جيدا، ولا تدع قلة صبرك تحرمك من هذه الكلمة. قبل أن أكمل، الله قال إن هذه الرسالة ليست للجميع، بل لشخص محدد واحد فقط. ربما يشاهد الفيديو آلاف، لكن الله يقصدك أنت. كيف تعرف؟ افتح تطبيق واتساب واضغط مشاركة، فإذا ظهر لك أولاً اسم امرأة فهي العلامة أن هذه الكلمة موجهة لك شخصياً. الآن اسمع، الله يزور 3 أشخاص من بيتك. الأول هو أنت، الثاني زوجك أو شريكك، الثالث ابنك أو أحد أولادك. الله سيتدخل في حياتكم بعملين كبيرين. أولاً، الله سيكسر كل روح خصام وخلافات كانت تسيطر على البيت. الصراعات والمشاكل التي زرعها العدو تنتهي اليوم باسم الله. ثانياً، باب رزق سيفتح فوق المتوقع. هذا الأسبوع سيدخل مال غير منتظر بيتكم، وستبدأ مرحلة بركات جديدة عليكم. اكتب اسمك في التعليقات وقل: الله معي وأنا أؤمن بالرسالة. ثم احفظ الفيديو وارجع بعد أيام لترى بعينيك كيف أن الله تدخل في حياتك. شاركها مع شخصين لتثبت هذه الكلمة في بيتك. بركة الله ترافقك.